منذ التقيتكم عرفت مكاني، ونسيت ظلم الظهر والأحزان. يداي من كل القيود تحررت، وتركت قهر السجن للسجان. غدوت في كبد السماء منارة، وتشدو الحياة برائع الألحان. فما سافرت بأحلامي بين ظلالكم، وبنور وجوهكم قد أضيء مكاني. مددت يد المحبة فوق بساطكم، وفراشها من الشط للشطآن. غائبين عن ناظري أراكم بقلبي، وبصماتكم يهتز لها وجداني. أحبكم مهما ابتعدتم عن أوطاني، وأعرفكم حتى في السهو والهديان. أقضي يومي أستشعر طلاتكم، وحكاياتي كماء ينساب بين الوديان. أرخيت صبري وعنائي لأجلكم، فيزداد شوقي لكم ممزوجا بالفرح والأشجان. لست هنا تكلفا أو تصنعا، فوالله سأرعاكم كأطفال تتسارع للركض بين الأكوان. لكم مني رسومي وحكاياتي، تدفئ القلب الحزين في كل مكان. سلامي لكم مخصوص في قناتي، موعود بالإخلاص مزين بأجمل الكلمات.